سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. انا ça va الحمد لله يا ربي. حبيت ندير لكم هذا الفيديو spécial ليكم بمناسبة شهر رمضان الفضيل، تدو شوية les idées. حبيت نوري لكم كامل واش شريت. Bon، لهنا كنت في محلات ريتاج للاواني المنزلية. هذا جاي في مدينة عين وسارة اللي يعرفوها، exactement en face السبيطار. ولهنا حبيت نديكم تشوفوا معايا واش شريت، تشوفوا les prix، تشوفوا النوعية، تشوفوا كامل التفاصيل. حبيتكم تشاركوا معايا كامل واش شريت رمضان. ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والعافية، وهذا ما كان. Bon، لهنا كنت نشوف المغارف، في الفراشط، في المواس، même كنت نشوف في les services. انا عجبني واحد ال service بزاف هايل، جبته للدار. ان شاء الله في نهاية الفيديو راح نوريكم كامل التفاصيل واش شريت، وعندي لكم واحد ال surprise راح نحكيها لكم هذه الايامات ان شاء الله، وراح نحكي لكم كامل وعلاش ما كنتش ندير les vidéos ولا ما كنتش نحط، وان شاء الله تعذروني. هذا ما كان. Bon، شوفوا هذو les couleurs شحال شابين. انا نحب ال rose clair ونحب ال blanc. حبيت نوصيكم حاجة قبل ما تخرجوا من الدار، حابين تشرو كش عفسه، ديروا liste، ديروا la liste، ديروا فيها كلش، ديروا فيها التفاصيل حتشروها، باش كي تروحوا تعرفوا direct واش حتشرو. Sinon تبقاو دورو دورو دورو، يفوت الوقت وما تشرو والو، ولا تلقاو روحكم تشرو في حاجة ماكمش نتوما مديسيدين كامل تشروها وتنساو الحاجة ال nécessaire. Bon، شوفوا هذو الكيسان شحال شابين. انا شريت من هذو، قلت لكم راح نوري لكم كلش في الاخير. دوك راني حابة نديكم تشوفوا كامل الماعين واش كاين في الاسواق. لهنا بالنسبة للصوالح تاع les gâteaux، صوالح تاع الحلو، صوالح تاع البوراك، même si هادو شريتهم. وهاي ليكم la page تاع محلات ريتاج لاواني المنزلية. حبيتوا اي استفسار، حبيتوا تسقسوا على les prix، حبيتوا تسقسوا اي حاجة، ابحثوا لهم في la page تاعهم. Sinon كي تكون في وسارة ولا تعرف وسارة ولا حابة تجي ليها، راهي جاية في مدينة عين وسارة، ولاية الجلفه، en face السبيطار. Même نتوما حبيباتي، اي حاجة، اي استفسار، اي سؤال، ابعثوا لي في les commentaires، سقسوني، راح نجاوبكم كامل، ما نبخلش عليكم. وما تنساوش حبيباتي ال j'aime، commentaire، بارطاجوا هذا الفيديو، واللي مش مفعل الجرس تفعل الجرس. Bon، لهنا نروحوا لحانوت واحد اخر، نديكم باش تشوفوا ال décoration. هذه حاجة تاع ديكور وحاجه بزاف بزاف شابه، présentable وبالقدر. ما نكثرش عليكم الهضرة حبيباتي، حبيت نوضح حاجة برك. هذا المحل جاي في حي الصنفة، حي 120 مسكن، même جاي ثان في وسارة، ولاية الجلفة، كيف كيف. Bon حبيباتي، ثان حنخلي لكم la page تاعهم، اي حاجة مرحبا بكم عندهم. Bon، لهنا كي نكمل كامل نوريكم les prix، نوريكم كلش واش شريت. ما تقلقوش وما تزربوش، نخليكم تشوفوا décoration، تهلاو في روحكم. ذكرينا يا بقايا الأمس فينا، ما أقسى الحنينا، زادنا الشوق أنينا، حدثينا ما لها الجدران خرسا، هل ترى تجفو وتنسى، غربة الأرواح أقسى. ذكرينا يا بقايا الأمس فينا، ما أقسى الحنينا، زادنا الشوق أنينا. Voilà voilà، راح نوري لكم كامل واش شريت. نبداو بهذه ال casserole ال rose الشابة. حابة نوري لكم prix تاعها، دير 500,000، 490,000، ça veut dire 500,000. وهذا الكسكاس مع البرمة تاعو. حنا هكا نقولوا. تحبوا ديروا البرمة هكا وحدها تولي casserole، sinon تحبوا ديروا البرمة مع الكسكس تاعها. بالنسبة لل prix تاعها دير 670 الف في les deux، وهذه كاسرول وحدها دير 495 الف، ça veut dire 500 الف. Alors نروحوا لهذه حامله السكاكين ولا المقص، mais ما صبناش المقص، صبنا غير السكاكين، ما على باليش اين هو المقص. L'essentiel شريت مقص وحده وتحشات لي. Bon هذه دير 490 الف. شوفوا شحال شابه هي، صراحة شابه، mais خونوني في المقص. ما على باليش est-ce que كامل هكاك ولا غير انا اللي صارت لي. يزيدنا رفقا يعلم الصدق. ما صبتش كامل ال rose، شريت في هذا ال couleur، ما عجبنيش صراحة، mais معليش نفوت بيه وصاي. شريت même هذو الباسينات في ال rose، rose clair، وشريت même هذه نحط فيها المغارف، نحط فيها الفراشط. شوفوهم يجوا ثلاثة، تجي من الكبير للصغيرة. وهاي ليكم كيفاش تجي هذه. نرضي به المولى نغدو به أحلى. انا الكوزينة تاعي حبيت نحي كامل les couleurs اللي فيها، ندير غير ال rose، معليش rose clair، rose foncé، l'essentiel تكون في ال rose. نحيت البلارات كامل اللي عندي ودرت هذا في ال rose. شوفوا les prix تاعهم 30,000 normalement الوحدة، وشريت même هذو ما علاباليش واسمهم، l'essentiel تاعكم تعرفوهم. Voilà. وشريت même هذه تاع les salades، شوفوا ثاني شابه. ونسكب العبرات. وشريت هذه الطاسه في ال rose ليكم، هذه ثاني تاع طراشن جاية في ال rose، هذه تخبوا فيها كش ماكله كش عفسه ولا. في جنة الرضوان. وهذو ما على باليش على شريتهم، صبتهم في ال rose هي جبتهم. كتبوا لي في les commentaires تاع واش هذو وهذو. L'essentiel شفت حاجة rose جبتها، اي يقولوا لي في les commentaires واش ندير بيهم. Voilà. بالنسبة لتواسيري شريت هذا فيه les macarons، جاي كيف كيف مع les tapis وكيف كيف مع ال rideau اللي شريته. Alors حبيت نديرهم كامل كيف كيف وكامل رايحين في les couleurs rose وحاجه باهيه، خير من هذوك les couleurs. Voilà هم ليك les tapis تاع الكوزينة ثان شريتهم كيف كيف مع التواسيري. وهاو ليكم هذا ال rideau. انا راح نوريكم كيفاش جا في الطاقة تاع الكوزينة. لهنا نروحو للمغارف اللي شريتهم. شريت هذو اللي شفتوهم في ال début كاع تاع الفيديو، شريتهم ثان في ال rose، rose بال doré. هم ليكم جايين صغار جايين كبار، فيهم الموس. شوفوا الموس كيفاش مداير. شابين صراحة. ما شريت هذو تاع الطراشن ثان بزاف شابين. Les prix تاعهم والله ما شفيت عليهم. Normalement 25000 هكاك الوحدة normalement. Même تاع الشمع شريت هذه في ال simple، وشريت même معاها الشمع في ال doré. هاي ليكم كيفاش جات. وبالنسبة les sets de table شريت هذو في ال doré، حاجة simple. Même هذو ما يجيش فيهم غير les frites، انا شريتهم spécial باش ندير فيهم البوراك. و même هذه تاع les gâteaux ولا تاع المكسرات، حاجة simple وشاب. بريق تاع لاتاي خيرت في هذا، عجبني. شريته من عند الفا décoration. Déjà راني كنت نوري لكم في الفيديو، déjà بينتو ثما. Même هذه تاع طراشن شريتها من ثم. كانت عندي وحده وخسرت لها ال boule هذيك تاع الكريستال، تكسرت ليها، هي عاود شريت وحده اخرى. بالنسبة للكيسان هذو déjà كم شفتوهم، هذو هما اللي خيرتهم في les couleurs. ولو كان من ذا العطاء وشل إلى الله. وهذه ثان تاع الحلو ولا تاع المكسرات كما تحبوا نتوما ديروا فيها. شريت منهم زوج يديروا 70,000. شكون اللي كيما انا لما يحب يشري les services وطباصه يحب يشريهم في ال blanc، ما نحبش نشري noir ولا les couleurs تولي كامل الماكلة اللي فيهم ما تبانش. ما نحسش بالراحة كي نكون ناكل فيهم والله. Voilà هاو ليكم ال rideau كيفاش جا، وهاي ليكم هذه تاع البقلاوه تاع زلابيه تاع المكسر، المهم كيما حبيتو ديروا فيها. وجاي فيها الضوء، شوف جاي فيها هلال، فيه الضوء بزاف بزاف هايلة. هذه واقيل شريتها normalement 600 هكاك ولا 700,000، والله ما شفيت. في مشترياتي هذو كاين نصهم شريتهم من عند الفا décoration، نصهم شريتهم من عند محلات ريتاج الاواني المنزلية، ما شريتهمش كامل من عند حانوت واحد. شوفوا هذه المبخره شحال شابه تهبل، هاي ليكم. وشريت même هذا الفانوس. هذا فيه نجمة، وهذيك تاع البقلاوة فيها هلال. حبيت ننوع، كاين فيهم نجمة وكاين فيهم هلال، وانتي واش حبيتي. Voilà هاوليكم شوفوا كيفاش داير. وبالنسبة للسنيويات شريت même هذو ثان تاع رمضان، شوفوا راهم شوية مغبرين بياقة كيما شريتهم، حبيت نوريلكم كي نمسحهم bien راني نعاود ثان نزيد نوريلكم. شريت فيهم زوج، واحدة كبيرة وواحدة صغيرة. كاين كامل les modèles وكاين كامل الالوان، راني déjà وريتهم لكم من قبل. ما تنساوش حبيباتي j'aime و commentaire بلا ما نوصيكم. Voilà لهنا ثان شريت هذو الطباصه تاع الحلو ولا كاش حاجة هكاك تاع معسلات. في نهاية الفيديو حبيت نشارك معكم بقلاوه اللي خدمتها بمناسبة شهر رمضان الفضيل، اللي ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا والعافية. اذا عجبتكم قولوا لي في les commentaires، نحط لكم الوصفة تاعها بالتفاصيل. وحبيت نقول لكم مشاهده ممتعة للجميع، وما تنساوش وما تبخلوش عليا ب les j'aime وب les commentaires. تهلاو في روحكم بالبزاف وصحة فطوركم دوكا. Bye bye.